حياكم الله مشاهدينا من جديد. تشكل علاقات المحبة والترابط علامة بارزة بين السعوديين والأشقاء اليمنيين المقيمين في السعودية. طبعا هذا السبب يعود كأنه في تعايش كبير بينهم وتقارب حتى في العادات. صحيح، ترى بط طبعا احنا وياهم شعب واحد، ومن لا يؤمن بهذا المبدأ عليه أن يعيد حساباته. اليمنيين يقضون حياتهم بشكل طبيعي ولله الحمد في كل المدن السعودية. زميلنا عبد الله الشهري أعد لنا تقرير عن حياة أشقائنا اليمنيين بيننا، خلونا نتابع. مثل وجود اليمنيين في المجتمع السعودي قصصا تروى عنوانها الترابط والوفاء. عزام شاب يمني يعيش في نجران مع عائلته ويتلقى تعليمه في المدارس السعودية حاله كحال طلابها. أنا أعيش في السعودية حياة طبيعية جدا، وأواجه تعامل حلو سواء من زملائي أو معلمين أو من عامة الناس، وهذا دليل على قوة الترابط بين اليمنيين والسعوديين. الطالب عزام فاروق يعتبر من أفضل الطلاب في ثانوية نجران أدبا وخلقا وعلما، ويعد من الطلاب المميزين والمحبوبين من الكل. الطلاب اليمنيين في المملكة العربية السعودية في منطقة نجران يعاملون مثلهم مثل الطلاب السعوديين، سواء في المرحلة الابتدائية والمتوسطة والثانوية، ولهم معاملة مميزة في التعليم الأهلي والتعليم العام. منذ عشرات السنين يقضي اليمنيون حياتهم هنا بكل يسر وسهولة، مسهمين بدورهم في عملية البناء والتطوير. احنا اليمنيين عايشين والحمد لله بين اخواننا وجيراننا، بالنسبة لي انا لي 40 سنة عايش مع اخواني السعوديين، ولا في فرق في كل شيء، لا في فرق بين يمني ولا فرق بين سعودي. انا من مواليد المملكة العربية السعودية وعايشين في خير المملكة، متعايشين مع الشعب السعودي بكل ود وكل احترام وكل تقدير، ونعتبر جزء من المملكة العربية السعودية، أخواننا في كل شيء، ولا نحس بالغربة في الوطن هذا أبدا. بالحب والوفاء تعايش الجميع مع بعضهم البعض، فتولدت روابط الأخوة الأصيلة، ولم يعد هنالك فرق بين هذا وذاك. بالنسبة للتعامل المجتمع السعودي الحمد لله نحن متعايشين مع المجتمع هذا في عموم المملكة، وإن كنا احنا مجموعة مننا استقرينا في نجران، ولكن عموما في جميع المملكة العربية السعودية تعاملنا مع المجتمع السعودي كأننا شعب واحد. احنا كمجتمع سعودي من ولدنا وعينا على هذا المكان، والأخوان اليمنيين موجودين معنا، اللي زميل واللي أخ واللي جار واللي صديق، وما نحس بأي فرقة أو أي شيء موجود. احنا متعايشين معاهم بكل الطرق، والحمد لله رب العالمين. هم مرتاحين وإحنا مرتاحين، فيهم الأخ وفيهم الزميل وفيهم الصديق وفيهم النسب. وصلت المراحل الاجتماعية ناس تزوجوا منهم وناس تزوجوا منهم، ما نحس بأي اختلاف. يعني الحروب والشغلات هذه شأنها شأن آخر، ولكن احنا كنسيج اجتماعي الحمد لله طيب، ومتعايشين كلنا مع الثاني، ولا في أي خلاف ولا نحس بأي فرقة. التعايش مطلوب مننا جميعا، مطلوب من اليمني والسعودي، وإحنا كيمنيين عايشين الحمد لله في كافة مجالات الحياة، كأن احنا عايشين في اليمن، ما في أي شيء متغير، متعايشين مع الغير، مصري يمني سعودي، كلنا كل الجنسيات متعايشة في المملكة العربية السعودية. أرواح تعانقت فشكلت علاقة وثيقة جمعت بين السعوديين وأشقائهم اليمنيين، وتبقى الأحلام بعودة اليمن سعيدا كما كان. عبد الله الشهري، MBC، نجران.